في دروب الحياة تسير الخطى في دجى الحيرة، وتقضي الزمان بغير اعتبار، رويداك أبصر من الغفلة. ولا تاك يوما مع السادرين وتحيا بعيدا عن السنة، ولا تتبع أي خلق مشين فتجني الملام مع الحسرة. فأنت الحري بحسن الفعال ونبل الخصال مع الصحبة، تطيب الحياة بتقوى الإله، فذاك السبيل. قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: من كان يؤمن بالله واليوم الآخر فلا يؤذي جاره। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, जो शख्स अल्लाह और यौम आखिरत पे ईमान रखता हो तो वो अपने पड़ोसी को तकलीफ ना दे।